بسم الله. هذا حرف الألف. الجزء الأول عبارة عن جزء عمودي، يكون القلم ريشة القلم عمودي. الجزء الثاني خروج لليمين إلى حدود نهاية العمود، ثم نزول والدخول لليسار إلى حذوة أو حدود العمود. الباقي يكمل ويرسم طرف القلم ويعبى ما في داخل المثلث. الموازين 3 نقاط تقريبا، وهنا 2.5 إلى 3 ممكن. الاتساع هنا 1.5 يكون العمود أيضا 3، والاتساع هذا الجزء 3. هذا حرف